عاجل ورسميا تغيير وتثبيت موعد مباريات المنتخب الوطني الجزائري في شهر سبتمبر. المباراة الأولى المنتخب الوطني الجزائري ضد نظيره البوتسواني راح يتلعب يوم 4 سبتمبر في تمام الساعة 8 بتوقيت الجزائر. القنوات الناقلة مازال ما حدوهمش، بملعب تيزي وزو، يعني هنا في الجزائر. المباراة الثانية راح يلعب المنتخب الوطني الجزائري ضد نظيره غينيا يوم 8 سبتمبر على الساعة 5 بتوقيت الجزائر بملعب محمد الخامس، يعني لهيها في المغرب. على 5 في الملعب الخامس، ان شاء الله يزيدوا يروحوا وهما ب5. L'essentiel، المباراه يدخلوا في التصفيات الافريقية المؤهله الى كاس العالم 2026. ديروا تذكير خفيف كذلك ان المنتخب الوطني الجزائري يحتل المركز الاول في المجموعة تاعو بفارق 3 نقاط على الموزمبيق. الجزائر 15 نقطه، ثم تاتي الموزمبيق ب 12 نقطه، ثم تاتي البقيه، باش الفيديو ما يجيش طويل. L'essentiel، كل التوفيق للمنتخب الوطني الجزائري في هاتين المباراتين، وراهو جاي الشان، راح يتلعب بالمحلي ماشي بالمنتخب الاول. هذه هي، طلع الفيديو طلع، وما تنساش دير abonner يلحقك جديد على l'équipe nationale. سلام.